بصوا بقى كده، دي جولتي بقى كده التانية. نزلت بقى ايه يوم تاني، رحت بقى وشفت. بصوا بقى هنا هنا السكرفات والشيل. بصوا اي حاجة هنا ب45. شايفين؟ بصوا كل ستاند عليه الرقم بتاعه. بصي هنا الستاند ده ب45. عجبني جدا. وهنا هو ده ب25. مقاسات بقى واشكال. بصوا هنا اهو. المكان ده اللي هو بتاع الاسكرفات، قدام السنتر اللي هو بتاع مش عارفه اسمه الامام او ايه. بتهيألي كده ده سنتر برضو. ادخلوا برضو يبقى فيه. بصوا ده ب45. ده من زارا. شايفين؟ طبعا كلنا عارفين ماركة زارا دي. بجد حاجات رهيبة جدا، حلوة قوي. هنا بقى معلش بقى التصوير كده بقى اجيب بالطول. بصوا هنا حاجة الاطفال ديت براندات برضو. اهو ده اي حاجة هنا ب35. اطفال دي بناتي اهو. بناتي على اولادي. في نفس الستاند بيحطوا الاتنين يعني. بصوا دي بقى كده ايه، دي بيجامات. يعني الطب اللي فوق بتاع البيجامة. ده ستاند بس لكده. حلو قوي برضو. عايزه اقول لكم بقى ان يعني شفت ناس كتيره جدا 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 هناك. كانوا في ناس بتقول ان هم بيقفلوا يوم الاحد، ما بيقفلوش. بصوا بقى الحاجات دي، البروتشي بقى والبليزرات الحريمي. بيبدأ بقى من 75 كده لحد أقصى حاجة 100 جنيه. اهو بصوا هنا ده الستاند ده ب10 جنيه. بصوا الجاكيت ده اللي انتوا شايفينه ده ب10 جنيه. يعني لك أن تتخيلوا. وخامة نضيفة جدا يعني بصراحة، غسيل ولبس وكل حاجة. بصوا ده ب40 جنيه. الجاكيت اللي جالي بقى اهي. اهو قدامكم المترو بتاع جمال عبد الناصر. بصوا حلو اوي ده برضو بتاع الكريسماس برضو. اهو اللي يعجبه بقى سلسلة فيديوهاتي دي كده يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصل له كل جديد مني. خلاص يعني انا بقى كنت ماشية. التصوير بقى معلش، اصل انا كنت ايه بقى يعني بشتري وبصور وبتفرج كمان. بصوا ده الاستاند ده ب20 جنيه. حلو قوي برضو. ده ب10.